الدخان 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 الدخان، الاجواء ديال العيد الكبير. بلا عيد. العيد الكبير بلا عيد كبير. السلام عليكم صحاباتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحيحتكم بخير؟ نتوما بخير، وليداتكم بخير، اهلكم وحبابكم بخير؟ غنبدا ان شاء الله هذا الفيديو بالصلاة على الرسول، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بنياتي صحاباتي خواتاتي، اليوم ان شاء الله vlog جديد ونهار جديد ان شاء الله. يا ربي تجعلنا الصحة والسلامة في كل ما كنعملو وكل ما كنديرو يا رب العالمين. غندير معكم ان شاء الله اليوم واحد الرغيفات معمرين بالبصله الخضاريه، هذا هو وقتها، وواحد جوج بطاطات محكوكين، جوج خيسوات محكوكين، وخلاص القزبر ومعدنوس والتوابل السودانية، الكمون، الملحة، شوية الابزار، وهذا والتحميره حلوة. وهذا ما كان بنياتي. وقبلوا على هذا ال vlog اللي درت معكم اليوم، الفيديو اللي درت معكم اليوم بنياتي اصحاباتي اخواتاتي، والله يرضي عليكم والله يسهل عليكم. بنياتي ها نتوما انا صايبت المقادير هنايا. هنا كاينه البصله وحكيت عليها جوج خويزوات، وهنايا الشحمه ها هي بنياتي، وهنا واحد جوج بطاطات محكوكين وشوية ديال القزبر ومعدنوس، وهنايا كاينه التحميره والخرقوم والكمون والملحه. ها نتوما بنياتي كلشي قدامكم. هنا رانا درت الزيت، واحد نص كويس ديال الزيت درتو هنايا، ودابا غادي نرد ان شاء الله المقله تشحر. والله يرضي عليكم والله يسهل عليكم. الدخان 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 الدخان، الاجواء ديال العيد الكبير. بلا عيد. العيد الكبير بلا عيد كبير. النفس راه النفس كتشهى بنياتي، راه النفس. ودابا في العباد اللي تخرجي ماما السطاح، ها انت غير هنايا جلسيت هنايا. السلام عليكم ورحمة الله. عطية عطات عطات عطات. الله يسمح لينا من المحمي. الله يسمح لينا، الله يسمح لينا يا رب، الله يسمح لينا يا رب، الله يسمح لينا، الله يسمح لينا يا ربي. بنياتي هنا درت واحد المشربه ديال الفورص، فورص رطب، وهنا درت مشربه ديال الزرع الكامل. انا كنبغي الرغيفات ما يكونوش كلهم force. هذا الزرع الكامل ها هو. ودابا غنخلط العجينة ان شاء الله في الماكينة، وخليكم معايا ان شاء الله. بنياتي ها العجينة عجنتها، وفي العود اللي غادي نبدا نقرص العجينة غادي نقطعها بالكاس، غتطلقوها وغتقطعوها بالكاس هكا، ساهله ما غادي تطالبش ليكم الوقت بزاف، ودغيا غتسربوا. وهذا الشيء اللي كاين بنياتي، وها نتوما معايا ان شاء الله. طريقه عملية، دغيا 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 تقرصوا العجينة. في العود اللي غتبقاو تقرصوا ويضروكم يديكم وداكشي، ديروها عيب الكاس، عيب الكاس، قطعوها وصافي وعمروا. وها نتوما نايضين بنياتي، وخليكم معايا. بسم الله. هاد الرغيفات كيجيو زوينين، كيجيو غزالين بنينين، الله القاسم. جربوا ما بنياتي وتشوفوا. كتقلبوهم هكا، وحده الفوق وحده لتحت، باش ما تخرجش شي الحشوه، باش ما تخرجش. ايوا هذا مكان بنياتي. ها هو يا راه قرصت هادو، ها هما يا باقي ليا هادو، غادي نطلقهم حتى هما ونقطعهم. بالكاس، بالكاس بنياتي. سمحوا لي سميتو التليفون عوج. هذه كتحسن من اللي كيضروهم يديهم ما يقدروش. دابا انا يديا كيضروني ما كنقدرش نقرص، زعما نطلق العجينة هكا ونقطعها هكا كتجيني صعيبة، كتجيني صعيبة باش نقطعها. وزيد انا الرغيفات ديال الزرع كيكونوا رطبين. انا عي وريتكم هاد الطريقة، اللي بغى يديرها يديرها. هادو كديرهم هكا ثلاثة د الكريسات، وحده فوق وحده، وكتطلقوهم. وهذا مكان بنياتي، غنخليهم تيطلقوا هادو. نغطيوهم ونطلقوا هادي، نطيبوها ان شاء الله بحول الله. دابا غنبدا نطيب. رغيفات ديروا بهم كاسكروط، كيجيو زوينين، كيجيو بنان. وهذا الشيء ما كان بنياتي، الله يرضي عليكم. دابا غنشعل ونطيب. يا رب وقبلوا على خالتكم سعيدة، الله يرضي عليكم. ما كنبغيش نخلي الفيديو يكون طويل. ها نتوما بنياتي، ها الرغيفات مشهيتكم فيهم. ها نتوما بنياتي، ها نتوما تبارك الله، شوف تبارك الله تبارك الله والصلاة على النبي. ها نتوما بنياتي، ها نتوما بنياتي، بصحتكم وراحتكم، الله يرضي عليكم والله يسهل عليكم. وها نتوما مع خالتكم سعيدة، وسمحوا ليها بزاف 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 بزاف، وما ديروهاش منها قلت الصواب. الله يرحم لكم الوالدين، وشكرا وبارك الله فيكم. ديروا لي البصيمه، الله يجازيكم بخير، وبالسلامه الى فيديو اخر ان شاء الله. سلام بنياتي، انا رجعت معاكم. دابا غادي نديرو بعد ما ساليت الرغيف ديال الشحمه، غندير معاكم واحد الحليوه ساهله ماهله. كل كيقول ليها، كاين اللي كيقول ليها مارغريطه، كل كيقول ليها كلامو. المهم عندنا عاشق كبيرة ديال ال confiture ديال الليمون، عندي جوج بيضات، عندي sachet ديال ال vanille، جوج خمارات، عندي كاس ديال الزيت، وكاس لاروب بحال كاس من هادو هما ديال سنيده، وقشور ديال الليمون، وشوية ديال الملح. عندي هنايا اكثر من نص كيلو ديال الطحين، انا مع المقادير اللي غادي يدخلوا. وعندي واحد شوية ديال الماء، شي نص كاس ديال الماء. ها نتوما بنياتي، ها نتوما. وهنا الطحين، وقبلوا الله يرضي عليكم على التصوير ديال خالتكم سعيدة. بسم الله غنبداو ان شاء الله. بسم الله. حليوه ديال تدوازاتاي ونبينا عليه السلام. غادي ندير هنايا سنيده. بسم الله بسم الله، توكلنا على الله. غادي نهرس جوج بيضات. بسم الله. وقبلوا بنياتي، الله يرضي عليكم. خالتكم سعيدة بسيطة، وكتمشي للحوايج البسيطين اللي متناول ديال كلشي. غنقطع هاد الفانيلا، وغندير قبيصه ديال الملح، وهاد البشور ديال الحامضه. غندير كاس ديال الزيت. هاد الكاس ديال الزيت غنخوي عليه شوية ديال الماء، هذا اللي غندير هنا، وغادي نخوي كلشي في دقه واحدة بلا ما نبقى كل حاجة ندير ليها وهو كلشي كيتخلط. غندير هاد العش كبيرة ديال ال confiture ديال الليمون، كنت غندير فيها العسل ولكن بغيت نديرها اليوم بال confiture. وهذا ما كان بنياتي، جوج خمارات غنخليوهم من بعد. بسم الله، توكلنا على الله. بسم الله، نحطوهم غير الخلاط. ساهله هاد الحليوه، ساهله، كلشي كيديرها، كلشي كيديرها بنياتي صحاباتي خواتاتي. اللي عنده الدراري راه كيخلط ويعطي، كتجي زوينة والله الا كتجي زوينة. نخلطوا الزيت وسنيده والماء، confiture ال vanille، كبيسه الملح، قشور ديال الحامضه، كلهم غنخلطوهم حتى ينسجموا بعضياتهم ويدخل الزيت مع سنيده. بغيت نخلط في البينيه، ولكن قلت انا غندير بصريه مع خواتاتي وصحاباتي. الله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم. وهذا ما كان. يا بنياتي الاذان دابا غادي نديرو ان شاء الله الطحين دفوعات. نحيد هذا. بسم الله، بسم الله، توكلنا على الله. بسم الله، غندير الخماره. غندير النص ديالها، خمارة ونص. بسم الله، الصلاة على رسول الله. بسم الله، بسم الله. الطحين على حسب الخليط، راه كاين الطحين اللي كيشرب وكاين الطحين اللي ما كيشربش. حنا عيننا ميزاننا، ما تكون خفيفة ما تكون ثقيلة. عيب صباحكم، خلطوا بنياتي. الحلوة كلها ما كتبغيش تدليك، غير صبيعاتكم. وهذا مكان. هنا درت نص كيلو ديال الطحين، وربما تهز كثر، ربما تهز قل، هداك الشيء على حسب الدقيق واش كيشرب ولا ما كيشربش. غنزيد هاد الدقيقة. وبلا ما يجيكم الفيديو طويل بنياتي، هانتوما بنياتي هاد الطاوه الاولى ها هي مارغريطه، ها هي باقا هنا العجينة، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو باش ما يجيش طويل، الله يرضي عليكم. انا دابا غندخلها للفران. كان بنياتي بالسلامة عليكم، الله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم. وديروا لي البصيمه على هاد الطبيصيل، ديروا لي البصيمه. حليوه ديال تدواز اتاي، جات فنه، جات غزاله بال confiture، من نديرها بالعسل، دابا درتها بال confiture جات واعرة، والمذاق ديال الليمون. وبالسلامه عليكم، الله يعاونكم، الله يسهل عليكم. الحلوة اللي ما يقجقج عليها النحل ما كتسمى حلوة.